سلامتكم ومرحبا بكم. اليوم جيتكم فيديو اول ان كولابوراسيون افيك يونز. تعرفوني قداش نحب هالماركه هذيا. الحقيقه ديكوفيرت العام هذايا جبت لكم برشا قطايع منهم روب كبوت وزاد اسبابت. اول مره باش نجربوا اسبابت مع بعضنا، دونك اقعدوا. اول سبات هو هذا ياسر شيخ عليه، ما عندكمش فكره، خاطر اول مره ناخذ بوتين هكايا في البلو اون بليس فيلفت. كاليتي ياسر تفتق. شوفوا كيفاش معناتها من قدام اون بليس فيه الفازه هذيا، ما هوش عالي برشا وما هوش واطي، اون بليس فيه السلسله من هوني فوالا. وكي وصلني هكايا بهذيا، دونك هكا نجم نلبسو ونرجع عليه باش السبات يقعد ديما اون فورم وما يتغطس برجوليه. ياسر يفتح. البوتين الثاني هو هذا ان كمال. نقولكم الحقيقه معناتها انا من الاول ما كنتش نتوقع انه صبابط باش يكونوا بالكاليتي هذيا. قلت سي سور معناتها ان سيت شينوا باش يكونوا معناتها الكاليتي لا علاقه اي سورتو في الصبابط، اما بالرسمي يوينز ولا اروع. تعرفوني ديجا لو حاجه باهيه حاجه خايبه. ياسر يفتق بالله. شوفوا ها شوفوا احكموا. زاد هذا بالسلسله وكالكولور ياسر هكا اتيرون كامل مزيان كالعاده في هدايا. شوفوا من داخل كيفاش ريتو ياسر يفتق. هذايا ماهوش عالي برشا زاده سو لاكجري برسمي. لكم التعليق. توا نتعداو للروب. اول غوب نحب نبارطاجيها معاكم هي الغوب هذه. ياسر محلاها اون بلوس مروحه. نتصور هذه تمشي برشا ربيع اون بلوس سيف زاده تمشي برشا زاده في السيف. جوست ترمي تحتها خلعه وانتي ماشي تبرد. ياسر محلاها وحتى في الشتاء ولا الخريف لو تنجموا تلبسوها بويسك معناتها كي تخرجوا ديجا تحطوا كبوت. ياسر حلوه. فيها هذه ريتو كيفاش تسكر اليد نتاعها هكا، ومن هوني زاده كيف تنجموا تزيدوا سانتور هكا كبيره كيما تنجموا تخليوها هكاكا سو فامينين اون بلوس من لوطه. شوفوا كيفاش فيها كثر باله ولا شنو يقولوا لها. ياسر محلاها. انا خديتها في تاي اكس اس وجات لمحبي الغاز. انا الحقيقه من عشاق الغاز والغوج ولي كولور حاسيلو الكل. جبت لكم الغوب هذيا في يدها ترانسبارونت من هوني ومن داخل ما تظهرش. ياسر مروحه وخفيفه على البدن اون بلوس الكاليتي نتاعها بالرسمي ياسر طياره. فيها هكا تتسكر من هوني اليد نتاعها هكايا ومن هوني فيها الفازت هذوما سو فيمينين بالرسمي سو فيمينين. نسقتها مع بلالت في الغاز كما قاعدين تراو. عملت معها سانتور ياسر تفتق. حاجه واحده الحقيقه لاحظتها وما عجبتنيش هي اليدين. دونك اليدين هذه ريتو الاستيك واحده جاتني محزوقه بالكدا والاخرى جاتني واسعه، وواحده كيما ترى معناتها مقصوصه هكايا قصيره والاخرى طويله. مي ابار سا ياسر تفكر. نجيو للقطعه هذه اللي تفكرني ياسر بالافلام البريتش هكا موفيز، خاطر الفست العنق من هوني او بليس الجناب واليد ياسر فيمينين. ياسر محلاها. جست حاجه بركه القماش ما فهمتوش. سي فري كو يسخر هكايا والكل، اما ما فهمتوش شنو معناتها بالضبط. مانيش فاهمه مناش مصنوع. مي ابار سا ياسر تفتق كيما تشوفوا. ياسر حلوه. وعملت معها البوند هذيك الغري جات معاها محلاه. والعشاق الاحمر كيفي انا هبلي بالاحمر اي سورتو توا جاي عيد الحب وكل. الغوب هذه سو كيوت ياسر محلاه. عجبتني القصه نتاعها. شوفوا من فوق كيفاش ومن اللوطه زاده كيفاش فيها التربيله هذه طالعه سناي اون بلوس. اخزروا من تالي فيها سلسله تتحلل هوني وفيها فست القصه هذه تعطي شيب ياسر مزيان. اون بلوس القماش هذا يمشي برشا مع البدن. اذا كان هكا بدنك حلو وكل شيء ياسر يطلع البدن محلاه على الاخر من قدام ومن تالي وكل. مي اذا كان عندك هكا برشا الكرش ما نتصورش كان تطلع حلوه، اما فريمون ياسر محلاها. ونسقت معاها الكبوت اللي ياسر محلاه
والحقيقه هذه لقيت منه في زغا اما مش في الغروج هكايا. عجبني وقتها لي بوطون نتاعو هكي. انا وقت اللي ريتو في السيت هذايا وريت لي بوطون في الدوغي خفت شويه وقلت بالكش يطلع كالدوغي مش مزيان، اما ديجا نتوما هاو قدامكم واحكموا شوفوا محليهم لي بوطون. فيهم زوز مكاتب هكا منا ومنا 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 هاو ليو ليو اللي قاعد يعرف الحس بي. الوغ دونك فيه مكتوب هذايا ديجا محلول تنجموا تستعملوه، هذايا جوست زينه هكايا من الفوق. وكيما تراو القماش هذايا ياسر طالع ترند سني، وهذاك علاش اخترته يبدا في الغوج باش يطلع مع الغاب. قبل ما نمشيو للوك الاخراني اللي انا عاجبني على الاخر وياسر حبيته، خديت زاده الغاب هذيا ياسر محليها ومرتاحه على الاخر. اذا كان هكا تحب على حاجه بوزي ولا تمشي تخدم ولا حاجه هذه تمشي ياسر محليها. اون بلس شوفوا يديها من هوني يتسكروا هكايا بالفلس هذوما ارجونتي، وهوني زاده كيف تحسوها هكا فورمال شويه كيما تنجموا تلبسوها مع بوت. انا لبستها تو مع بوت طويل كيما تنجموا تلبسوها زاده مع اسبادغي اذا كنت تحبوا تردوها هكا سبور شويه. ونسقت معها الساك هذيا والبوني هذيا تحسهم يتمشيو برشا مع اللوك هذا. شرايكم؟ اخر غاب انا شيخ عليها على الاخر وهذيك علاش ديجا خليتها للاخر، هي الغاب هذه ياسر اليجنت. فيها من هوني بالدوغي كيما تراو، فيها هذوما لي بوطون منا ومنا ياسر كيوت. فيها من هنا السلسله تحسوها فورمال هكا شويه. ونسقت معاها الشابو هذيا ديجا هذوما طالعين سناع على الاخر. فيها دوغي ونوار والدوغي نتاعها ياسر مزيان سو لاكجري ماهوش مذرح برسمي يفتقوا مع بعضهم. اون بلس نسقت معاهم الساك هذا الدوغي زاده وقت خديته من زغا في الصيف ياسر جي مع بعضهم محليهم وشخت عليهم وكاو. فوالا البنات هذا كل شيء بالنسبه اليوم. ان شاء الله تكون عجبتكم الفيديو وعجبوكم القطايع اللي اخترتهم لكم. بالطبيعه ما تنساوش باش تشجعوني تعملوا لايك تخليوا كومنتير قولوا لي انه اكثر اوتفيت عجبكم، شنو رايكم في التنسيق نتاع القطعات اللي اخترتهم، ونشوفكم في الفيديو الجايه. باي باي.